مساء النور كل المتابعين، عيش فنك مع فارس. احنا متواجدين حاليا في اختتام المهرجان فرحات يامون المسرح الدولي النسخة 32. كنا منذ قليل مع مسرحية قطيع للمخرج حمادي المرسي. معي الآن أحد شخصيات العمل سي فتحي الذيبي. أهلا بك الممثل سي فتحي الذيبي، نحكي معك عن انطباعاتك على أجواء الاختتام بجربة حوم السوق وكيف كانت الأجواء في جربة. والله مرحبا بكم، يعطيكم الصحة على الاستضافة. فرحان ياسر أن نكون في اختتام الأيام هذه اللي المهرجان توا خذا سمعة كبيرة، ويعني هو مهرجان عريق. أكيد أن في الاختتام باش يكون يعني فما charme وجربة. يعني وجودي اليوم، يعني أنا سعيد جدا بوجودي في جربة وسعيد جدا أني نكون في الاختتام. الأجواء طيبة جدا، الاستقبال اللي نعرفوه على الجرابة كله نعرفوه على أهل الجنوب كلك، ماناش مستغربين من هالحفاوة هذه، لأن نعرفوا العباد ونعرفوا طيبتهم وأخلاقهم، ويعني حاجة عادية بالنسبة لي أنا وبالنسبة للجرابة بالطبيعة. أنا نحكي معك، هل هذه المشاركة الأولى لك في مهرجان فرحات يامون مسرح أم كانت لك مشاركة آخر أو معناها آخرين مع مسرحيات أخرى؟ والله هي هذه أول مرة نجي للمهرجان فرحات يامون، وكنت ننتظر في الدعوة عندي ياسر، هو أسعفني الحظ أن نكون في الدورة هذه وفي الاختتام. نسمع عليه في المهرجان، ولكن اليوم حصل لي الشرف أن نكون في الاختتام. فرحان، وإضافة ليا وفي ال CV بتاعي أن يكون في المهرجان هذا. الموسم الصيفي على الأبواب، هل هناك أعمال جديدة للممثل فتحي الذيبي أم لا؟ والله أكيد أنا ما زلت المسرحية قطيع أنها ما زلت في جولة، يعني في الدورة بتاعها وفي يعني العروض بتاعها. فما مسرحية، يعني فما مسرحية للأطفال، مسرحية أطياف مع مدام حبيبة جندوبي، وفما مسرحية باش نعملوا لها اللجنة قريبا جدا يوم 13 ماي بحول الله، مسرحية للأطفال من إخراجي. السؤال الأخير نختم معك اللقاء، هل هناك أعمال سينمائية جديدة؟ سينما. والله السينما مبدئيا ما عنديش. في التلفزة يمكن فما، يعني يمكن ديما واحد ديما يخليها للاخر، مازال ما tant que ما زلت ما بديتش تمثل ولا ما زلت ما صححتش contrat، ديما تقعد وعود وربي يعني يجريها على السلاح. نخليك كلمة ختام سي فتحي الذيبي، شنو تقول للمشاهدين، ونخليك كلمة ختام شنو أمنياتك الموسم الصيفي؟ أكيد، كل الشكر للهيئة المهرجان، كل الشكر للحفاوة، الجربة بصفة عامة الكل. أنا عندي علاقة خاصة بجربة باعتبار قابسي وجربة نحسهم فرد بلاد، يعني أنا نحس روحي في بلادي كيف نجي لجربة. نتمنى لكم كل الخير ويحيى المسرح، يعني يحيى المسرح، شدوا الصحيح، شدوا الصحيح في المهرجان. يعني ماذا بنا يكون مهرجان دولي، ويكون يمكن الدورة هذه هي دورة دولية. 32 دولية. دولية. يعني جربة تستاهل مهرجانات مسرحية سينمائية، لما لا. مرحبا بك سي فتحي الذيبي، شرف التوفيق ليك في كل المحطات القادمة. شكرا لك على الاستضافة، عايشك فضلك.